بيش الرق يا عمي؟ يا عمي هاي ما نبيعها، احنا ناس نبيع عصير، وهاي مال شريكي يريد يتغدى بيها، فما نبيعها عمي هاي. عم والله صارت بنفسي وعلي، فمشي لي اياها خيك. عمي ما طول بنفسك، انا هم حرام علي. اي والله. راح اراويك اياها، يجوز فطيره تطلع لك حمراء، خاف ما تقتنع بيها. ان شاء الله حلوة ان شاء الله عمي. شوفها عمي. ماشي عمي ماشي، اعطيني اياها. تريدها؟ اي اريدها. ماشي عمي، اعطيني اياها مرخصتك. ايش قد حسابك؟ عمي دقيقة اعطيني مجال. دق الموبايل، وقفنا. هذا شريكي. هسه احنا هم ذكرنا. الو. ها محمد. اخوي الرقية هاي راح ابيعها. يعني ما ابيعها؟ وايش تسوي بيها؟ ولا الشاب خطيه تشلب بيها. يعني ما ابيعها. ماشي. اخوي هاي انا ما ابيعها الرقية. شريكي ما يرضى واستحي من عنده. فاخوي اعطيني اياها. لا اخوي بس اوقف، بس مرخصتك. مو انا قلت لك بنفسي صارت، وفلوس اعطيك، ايش قد ما تريد اعطيك فلوس. ايش قد؟ اخوي الظاهر انت شو كاتل روحك عليها. عم راح اسويها انا لله، عم هاي ب 25 تريدها لو لا؟ مو مشكلة خالي، 25 تدلل. هاي ال 25 ويوميا اجي اخذ من عندك رقي، تجيب انت مو؟ اخوي نجيب والرزق على الله، راح انا وشريكي نصافه، راح اجيب له وحده منا، هم اخليه يتغدى بيها، توكل بالله اخوي. رحم الله والديك. والله شلع قلبه هذا الولد، خطيه يريد الرقية تشلب بيها. انا وياه نصافه شريك هسه اجيب له وحده. دق الموبايل. ها محمد. ايه اخوي بعتها الرقية. انت صدق تحكي؟ شنو ذهب؟ اكو واحد يخلي ذهب بالرقيه؟ يعني امس انت متعارك ويا اخوك وصارت مشكلة وجيت ضميتها بالمحل، غير تقول لي بويا بعتها للولد. عمي لا تخبلني. دقيقة كان ادور عليه. بويا حتى طالع 25 غرنا هذا الرجال. رايح اوقف. ما اكو ولا واحد. ما طول الدنيا الظهريه وهذن شو الذهب. هو وشريكه ما ادري شلون، وانا بطلع اروح اخادسهم. شوفوا ايش قد بيهن. شوفوا الذهب. هذا هسه بيش راح ابيعه؟ ايش راح اصير من وراهم ذني؟ اقل شيء يجوز 10 ملايين 6 ملايين 7 ملايين بيهن. اخذ الايفون 15 لو سيارة. خلنا نروح لا اشوفنا واحد، خلنا نرجحن وامشي بيه اخذها للبيت لا اشوفنا واحد. وهاللزم.